قاعدة مزيانه برشا، محلاه جو، فرحان برشا، خلينا 3 سنين جو، احلى جو. من المغربي، facilitatrice من عروس. ياسر ambiance عالمية على الاخر، و déjà ماذا بيا تتعاود مرة اخرى يعني. والله سهرات عندي ياسر مزيانه، بالرسمي عرفتها عباد هذوما عرفتهم في وقت قصير، ما بعدتش عليهم برشا، ما توحشتهم على الاخر، و effectivement كل ما نقابلهم نعملوا جو، نعملوا ضحكه، نعملوا تفرهيده، وان شاء الله ديما مع بعض، ان شاء الله ديما الناس كل يد واحدة وديما مع بعض. أميمة غمي، facilitatrice في Youth Act تونس. vraiment عملنا جو مش normal ويعطيكم الصحة، vraiment أول مرة في حياتي نعمل جو كيما هكا. اسمي سيف من حمدية، facilitateur junior في Youth Act، وعملنا جو برشا حصول هنا وان شاء الله ديما ملمومين هكا. انا facilitatrice Youth Act، نحب نقول لكم صحة شربتكم، وبالرسمي ambiance طيارة، غير بدكم ما جيتوش معانا. جو ambiance محلاه، كلنا اخوات، اسره محلاه Youth Act، ان شاء الله ديما فرحانين. عسلامة، مهي، أنا facilitatrice من منوبة. بالحق اليوم سهرية تعدي قبل، أول مرة نتلموا الكل مع بعضنا، جو الناس الكل فرحانة من أول ما بدينا حتى كي جينا، عشان نعاودوها. مرحبا بكم، بالرسمي الليلة جو معقول على الاخر. اشرف يعقوبي، facilitateur Youth Act. بالرسمي اللي ما جاش ما حضرش راهو فلت على روحه شطر عمره، جو عمره ما صار لهنا. تبحيره مع بعضنا، احلى جو Youth Act، احلى جو جاسمين. حب. أنا مبارك محمدية، facilitatrice junior، وعجبني ال show تاع Youth Act، جو طيارة على الاخر وحداه، ويوم تحفونا وعباد.